كتاب الله نتعرفوا عن التربة يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف في العلم وفيه الجا بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، صدق الله العظيم. إن القرآن ربيع القلب، فيه الخير وفيه الحب، نتعلم منه الأحكام والأخلاق وحب الرب يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف فيه العلم وفيه الجا بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، صدق الله العظيم. في القرآن قال الله لا تعبد إلا إياه، أوصانا أن نحسن دوما، فاز من أرضى أبواه يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف فيه العلم وفيه الجا بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، صدق الله العظيم. في القرآن نتلو الآيات، للمتعلم يرفع درجات، فضل العلم عند الله خير من جهل وسبات يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف فيه العلم وفيه الجا بسم الله الرحمن الرحيم. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا، صدق الله العظيم. صلي صم انفق صدقات، خير ازرع للحسنات، في القرآن وعد الله من أخلص نال الجنات يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف فيه العلم وفيه الجا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار، صدق الله العظيم. بحديثك لا تكذب أبدا، فالكاذب لا يحيا علنا، في القرآن قال الله الكاذب نار وفتن يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف فيه العلم وفيه الجا بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا، صدق الله العظيم. أتلو الآيات أرتلها، في كل حين أقرأها، روح في قلبي تتجدد، تالي القرآن يفهمها يا قارئ لكتاب الله ننسى العفو وننسى رضا، فالقرآن إلينا شرف فيه العلم وفيه الجا يا قارئ كتاب الله انت العفو عن الترضى